كاين اللي يقول لك باللي non، احنا سمينا حي الباهيه، ماشي même pas وهران، ماشي même pas الدرب، سمينا حي الباهيه، alors que هذا يسموه كي تجي، علاش انا ما كنتش نسمع لهم؟ parce que انا ما نسمعش للناس اللي ما عندهمش les termes techniques، فاهمني؟ كاين المكان الفني، فاهمني؟ او سيدي احمد يعرف هذه الامور. حنا c'est l'espace de fiction ماشي l'espace réel. حنا المكان تاع المسلسل هو حي الباهيه، ما راه لا الدرب لا والو. حنا on دينا الدرب الفضاء، بصح المكان في المسلسل، المكان اللي يسموه المكان الفني، وكاين الزمن الفني. المكان الفني هو حي الباهيه. donc حي الباهيه c'est un quartier imaginaire، un quartier de fiction. on a imaginé un quartier اللي تصورناه في الدرب. donc هذه الباهيه حنا كفريق فني خيرنا باش يكون فيه نساء يخدموا، نساء يبيعوا، نساء يكون كاين كارانتيكا. هذا تصور فني.